السلام عليكم خواتاتي. اليوم ان شاء الله جيتكم بفيديو جديد. غادي ندير معكم مملحات، كنتمنى يعجبوكم ان شاء الله. عندي كيلو ديال الطحين هنايا، وعندي 2 كيسان ما بين الزيت والزبده مذوبه، الزبده مذوبه مع الزيت. 2 كيسان ديال العنبه، وعندي شويه ديال الحليب، وعندي هنايا 3 الفرماجات مثلثين، ونص باكيه الخميره ديال الحلوى، وشويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، وشويه ديال السكر على حسب الذوق. هاد السكر درتو على ود باش يتحمروا ليا دغيا. غادي ندير هاد النواشف ان شاء الله. غادي ندير نص باكيه الخميره، كنتمنى يعجبكم ان شاء الله ويرفقكم. بسم الله. غادي نخلط هاد الفرماج مع هاد النواشف. نذكركم هنا كيلو ديال الطحين فورس. غادي نلبسوهم بهاد الزيت والزبده مذوبين. دابا درنا حطيت الكاس ديال الحليب. الا تجمعت ليا بهاد الزيت والزبده راه صافي، ما غاديش نزيد سميتو. الا ما تجمعوش ليا غنزيد الحليب باش نجمعهم بالحليب. بسم الله. نخدموهم بحال هكا حتى يدخلهم هذاك الليدام كله. عاد غادي ندخل الحليب، حيت هاد الفرص باينه كيشرب. حيت واخا كنقولوا النوع جيد راه كيشرب، فيه الماركه زعما كيشرب. كاين اللي ما دغيا كيبان فيه ليدام، كاين اللي كيشرب ليدام. بسم الله. غادي نخوي الحليب. دابا سيداتي كنجمع ساب الحليب، نجمعها بحال هكا. مخصناش نديروها شويه تكون سميتو شاده في راسها شويه، مازال غادي تطلق. صافي كنحيد هذا باش ندلكها شويه فوق الرخامه. هي دابا يلا كيبان فيها ليدام ديالها، يلا كيبان فيها ليدام. هاد المملحات زوينين، هادو كيبغيهم الكبير والصغير، ساهلين ما فيهمش المقادير بزاف، وساهلين حتى في الطياب دغيا كيطيبوا هنايا. صافي دابا غنقسمهم على سميتو، على 2. وحده غادي ندير لها الحرور، وحده غادي ندير لها الزعتر. غادي نقسمهم ديك الساعات. بسم الله. هذا غندير لها الحرور على حسب اللي بغى الحرور يدير الحرور، اللي ما بغاش الحرور يدير لها سميتو تحميره ببريكه. انا ولادي كيبغيو ليا الحار، ندير لهم الحار. دابا غنقسمهم على 2 باش ما يجيونيش سميتو في المدلك اغلاط. خصني نديرهم سميتو رقاقين شويه.
نقدر نقسمهم حتى على 4 باش الا كندلكهم يجوني سميتو ما يجونيش غلاط بزاف. نتحكم فيهم في المدلك، نقسمهم على 4 باش هكا هانتي بحال هكا. كنديرهم في واحد البلاستيكه باش يطلقوا فيها بحال هكا، باش يحتفظوا على سميتو ديالهم، باش ما تكونش ما يديروش ليا القشره. صافي هادو غادي ندير لهم الزعتر. جبت شويه ديال الزعتر، اللي كيبغي الزعتر يدير الزعتر، اللي ما كيبغيش كيخليهم هكاك. كاين اللي كيدير لهم الربيع، نتوما. صافي كندخل فيهم بحال هكا سميتو الزعتر. صافي كنقسمهم عاوتاني حتى هما، هادو غنقسمهم على 3. صافي كنحطهم في لاصيكه بحال هكا ومباشره كنخدمهم ديريكت. دابا سيداتي غادي ندلكهم هكا. غادي ندلك بحال هكا. نحاول نسدهم. غنعطيهم شكل مربع. صافي ديريكت كنهزها وكنحطها في الطاوه بحال هكا. نحطها في الطاوه بحال هكا، كنقادها. الطاوه تكون مدهونه. صافي كنمشي ندلك الاخرى. هذا غادي نقطعهم، غادي نطرفيهم بالمدلك بالجراره يعني. نعطيها شكل مربع.
هذا هو السمك اللي خاصو يكون، باش يكونوا غلاظين بزاف، ما خصهمش يكونوا رقاقين. غنقادوهم هكا حيت باقي الخميره كطلع مع الصهد. دابا غادي نجيب شويه ديال الزعتر وشويه ديال الشانوج. عندنا شويه ديال الشانوج وشويه ديال الزعتر. اللي بغى الزعتر يزوقوهم بالزعتر، انا غنزوقوهم بالزعتر وشويه ديال الجنجلان. وحاجتنا في واحد البيض حاجتنا في واحد البيض كنطربوه بحال هكا، كندهنوه الوجه ديالها من الفوق بحال هكا باش يلتصق لينا هذا باش غادي نزينو. البيض كنطربوه وكنديروا له شويه ديال الخل باش ما تكونش فيه الزفوريه. كاين اللي كيدير السودانيه من الفوق، كاين كل واحد كيزوق باللي بغا. كاين اللي كيديروها معاها هكذا سامبل. هذه غادي ندير فيها الزعتر هكذا. هاد الزعتر انا كنقيه وكنحطو في الشوش حتى كيكرم مزيان، وكنحكو في سميتو كندوزو في الغربه حتى كيولي بحال هكذا، كيولي رقيق، كيجي زوين، كيجي خشين. وهذه غادي ندير لها حبه السوداء حتى هذه حتى هي نقيسها وهرمشتها شويه في الماكينه حتى هذا مزيان للصحه ديال بنادم، صارنا كلشي مزيان. الوليدات اللي ما كيبغيوش ياكلوا العشوب هذا في الحلوى ما كيحسوش بهم. بسم الله. دابا غادي نطراسيهم، نحاول نطراسيهم. كتاخدي عينك ميزان، كلها تاخدي اللي ما عرفاتش تاخد المسطره، المهم تاخديها عينك ميزان وكتقطعيهم بحال هكذا. بالنسبه لهاد الجناب انا ما تراسيتهمش زعما، ما حيدتش العجينه حيت ما بغيتش انا نطولها سميتو. كنخليهم هكا منين كان فيني كنحيدهم، كنحيد الجناب غادي نضربوهم بها سميتو كيبقاو هذوك. وين كان فيني الحلوى ديالي كنحيد هذوك الجناب يكونوا طايبين صافي. دابا كنضرب بحال هكذايا، هادو كندير فيهم الصغار بحال هكذا باش نحيدهم، حتى حاجه ما غتخسر. دابا هادو غادي نديرهم طوال شويه بحال هاد القياس. تديري القياس اللي بغيتي، ديريهم طوال ديريهم قصار، كل واحد كيديرهم القياس اللي بغا. وغادي نحيد هاد الجناب هادو باش ما تبقايش مطوله في العجين. هادو كيبقاو ليك نتيا كتحيديهم، وهادو كيبقاو للضياف وداكشي. هاد الجناب هادو راه كتحيديهم كيجيو زوينين، واخا هكاك ما مطراسينش من الجناب نسي بحال هكا. هادو ساهلين وماهلين كيعجبوني. قلت نشارك معكم اليوم ان شاء الله، بغيت نديرهم قلت اللهم نشاركهم معكم. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم ويروقوكم تجربوهم. الا بانت لك العجينه بحال هكا غليظه ولا شي حاجه ضربيها بصبعانك بحال هكذا حيت دغيا كتجمع صافي. كضربي هكذا الجناب الاولين كضربيهم هكذا وصافي. كديري القياس، كضربي العبار. هاد العبار اللي درتي كضربي العبار، هاد العبار كضربي هاد العبار اللي درتي في الاول كضربيه في الاخر صافي بحال هكا صافي. كتحيدي هاد الجناب عاوتاني كيبقاو يطيبوا هكذا بلا ما تعاودي العجينه عاوتاني وتعجني صافي. هذا كيبقى في الجناب صافي. غندخلهم الفرن ان شاء الله ونتلاقاو.
بالنسبه للحارين حتى هما اللي كسهم. مبغيتش نطول عليكم الفيديو، غادي ندهنهم عاوتاني، ندهنهم بهذا البيض وغادي نرشهم عاوتاني بسميتو الجنجلان هذا السوداء. صافي غادي ندير لهم هذا البيض ان شاء الله، وغادي نرشهم عاوتاني. كل واحد كيذوق باللي بغى. انا درت هذه غندير لها شويه ديال الجنجلان هاد الحارين، والاخرين درت لهم الزعتر وحبه السوداء. هادو غندير لهم شويه ديال الجنجلان. الجنجلان انا حمرته شويه، زهدته شويه في الفران. اما بالنسبه للعجينه اللي بقات غادي ندير هاد الليمولات ديال السيليكون. اللي ما عندوش صافي، راه انا عندي هادو غادي نكمل بهم، غادي نعمرهم. والاخرين اللي ما عندوش راه دابا وريتكم كيفاش. اللي ما عندوش سميتو يقدر يدير غير الطاوات بحال هكا ساهلين. هادو غادي نديرهم بعدي، نديرهم بحال هكذا. كيجي المنظر ديالهم زوين، كيجيو بحال الورده، بحال شكل الورده. هادو راه ولاو دابا في السوق رخاص موجودين. بالنسبه اللي عنده الفران ديال الضو هما مزيانين، كيساعدوك في كلشي. هادو مزيانين لكلشي، المملحات لاي حاجه بغيتيها بحال هكذا. كناخذ على القياس باش يجيو رقاق، ما يكونوش غلاظ. بحال هكذا كنعمرهم، كيجي المنظر ديالهم زويون. كديري فيهم في الوسط سميتو اللي بغيتي في هاد النكهات ديال سميتو ديال العشب. الا ما بغيتيش كتخليهم بحال هكايا حتى كاع يخرجوا من الفران، تذوقيهم اللي بغيتي، تخليهم غير سامبل. كتكون هاد الوريده زوينه، كتكون في التفصيل زوينه، تجي زوينه. صافي انا ما كنعبرش بالميزان، كناخذها عيني ميزاني بحال هكذا. العجينه القاس مع الصاد في الشتا، فوق الشتا كيتعاونك سميتو كيعاونك البرد في الحلوى. ما دابا في الشتا خاصك يكونوا سميتو يكون العوين. كاينش العوين ما خص بنادم يكثر الخميره. انا درت على النص ديال الباكيه ديال الخميره باش ما يخمروش ليا بزاف، حيت هادو ما كيخصهمش يكونوا خامرين بزاف، يكون يجيو رقيقين شويه. شتي بحال هكا. انا عندي هذا الشكل مربع وعندي هذا الشكل ديال الورده. زوينين، ما زعما ما كتضيعيش فيهم. كديري فيهم حتى ديال سميتو ما كطيبش في الفران. كديري فيهم سميتو الكيك مالح، كديري فيهم كيك الاخر كيجيو زوينين. كتعمريهم بالكريمه، كديري فيهم شحال من حاجه. افكار فيهم بزاف ديال الافكار، وما كيشدوش ليك ليسباس في الماريو ولا حتى حاجه في البلاكار. كتخشي وحده على وحده صافي كتخشيهم. تما بغيتي تجبديهم ماشي بحال الطاوات الاخرين، خاصك ليهم شحال البلاصه ديالهم بوحدها. هذا تبارك الله الشينوا راه خرجوا العجب. هذا السيليكون هاني درتها خليطه هذه. صافي دابا كنشيتهم شويه بهكا بالشيسه، ها شويه هكذا باش نحط فيهم شويه ديال العشب. هاد العشب راه مزيانين للذات ديال بنادم. هاد كورونا الله يحفظ باش يعطينا المناعه شويه. هاد العشب راه كيعطيو المناعه للذات. خاص بنادم ديما ما يخطاوش ياكل يديرهم ديما في الماكله ديالو سميتو، حيت هادو راه احسن من هادشي، راه احسن من الدواء. الدواء راه ما بقى فيه حتى شي فايده. صافي
اما من دابا كيبانو زويونين كاع طاهو زوينين تبارك الله. حاول هاد القنيتات نقادوهم باش يجيو مورضين هكذا. طلع العجينه الجناب بحال هذيك ديال الطورطه، بحال هذيك اللومون ديال الطورطه بحال هكا. صافي لنا ندير ان شاء الله غادي نكون غادا بحال هكا تنكملها سميتو باش ما نطولش عليكم الفيديو. نتلاقاو ان شاء الله منين غادي. رجعنا معكم خواتاتي من بعد ما طيبنا المملحات ديالنا. هما هادو ديال السيليكون، هما هادو تبارك الله خرجوا زوينين كيشهيو. هما كيخرجوا هادو ديال الورده ساهلين ومهلين. درت لهم الشانوج، حبه السوداء، هما هاد المربعين ها هما حتى همايا محمرين وزوينين ساهلين كيتحيدوا بسهوله. انت ما دهنتو ما والو، هذا ما كيحتاج لا دهن لا حتى حاجه، وساهلين. ها شتي كيجاو تبارك الله. وهادو هما اللي درنا في الطاوه، اللي درنا القبيله في سميتو في الطاوه اللي سرحت. هما كنخليهم حتى كيبردوا عاد كنقسموهم بحال هكذا. هانتي بحال هكا حتى كيبردوا على خواطرهم. صافي كنهرسوهم بحال هكذا. ديال الجنجلان ها هما ديال حبه السوداء هما مخلطين تنعزلوهم. كنتمنى يعجبوكم ان شاء الله. هانتي تخليهم حتى يبردوا تماما وكتفرقيهم بحال هكذا. هادو ديال الحرور شوفوا تبارك الله كيخرجوا زوينين. شهيتكمش فيهم كيخرجوا بحال هكذا. هما ما خاصكش تحمريهم بزاف، حيت هادو فيهم الحرور، داكشي علاش بانوا بحال الا محمرين. اما راه اللون ديالهم خاصو يكون بحال هكذا، راه ما طايبين. خرجتهم وخليتهم حتى بردوا، عاد غادي نبدا نحل فيهم بحال هكذا. وما كيديوش لك الوقت بزاف، حيت انت كتحطي العجينه كتقطعيها في الطاوه دغيا صافي كتدخليهم. مش زعما تماره باش الواحد يعجز عليهم. هادو ساهلين تجمعيهم كاع مع الغدا. انا جمعتهم دابا اليوم مع سميتو طيبت الخبز وطيبتهم ورا الخبز، حيت الفران شاعل صافي جمعتهم نيت مع سميتو تبارك الله. هذا هو الشكل النهائي خواتاتي ديال المملحات ديالنا ديال هذا النهار. كنتمنى يعجبوكم ويروقوكم وتجربوهم، وما تنساونيش اذا عجبكم الفيديو. والسلام عليكم.